يقول لا فرق في السكر من اللون والملح، لكن تشوف الفرق في الطعم واضح. والناس ما هم شي سوى الكليات تنحي الله تحصل بالميش شخص صالح. والفرق بين السيف والخنجر الكلح مثل النعامة والصقور الجوارح. والفرق بين السيف والخنجر الكلح مثل النعامة والصقور الجوارح. اي والله إن ما شد واكسامنا الجرح، لا جاك من يد الطبيب المجارح. ما كنت تظن المصلحة تنقض الصلح، الله يلعن صحبة أهل المصالح. بقلمي أنا أبو قناف الطويل. لا فرق في السكر من اللون والملح، لكن تشوف الفارق في الطعم واضح، لكن تشوف الفارق في الطعم واضح. والناس ما هم شي سوى الكليات، يلا تحصل بالمي شخص صالح، يلا تحصل بالمي شخص صالح. الفرق بين السيف والخنجر الكلح مثل النعامة والصقور الجوارح. اي والله إن ما شاد وقسى من الجرح، لا جاك من يد الطبيب المجارح، لا جاك من يد الطبيب المجارح. اي والله إن ما شاد وقسى من الجرح، لا جاك من يد الطبيب المجارح. ما كنت أظن المصلحة تنقض الصلح، الله يلعن صحبة أهل المصالح، الله يلعن صحبة أهل المصالح. فرق في السكر من اللون والملح، لكن تشوف الفارق في الطعم واضح، لكن تشوف الفارق في الطعم واضح. الناس ما هم شي سوى الكليات، يلا تحصل بالمي شخص صالح، يلا تحصل بالمي شخص صالح. الفرق بين السيف والخنجر الكلح مثل النعامة والصقور الجوارح. اي والله إن ما شاد وقسى من الجرح، لا جاك من يد الطبيب المجارح، لا جاك من يد الطبيب المجارح. اي والله إن ما شاد وقسى من الجرح، لا جاك من يد الطبيب المجارح. ما كنت أظن المصلحة تنقض الصلح، الله يلعن صحبة أهل المصالح، الله يلعن صحبة أهل المصالح.